حموديات رمضان وما فيه من حكايات. في شهر رمضان يكتر فعل الخير والتضامن والتطوع لفايدة المحتاجين، والناس يترافدوا بيناتهم. من اللي يدخل رمضان آلاف تاع القفف معمرين بالمواد الغذائية يتوزعوا على المحتاجين، وكي يدخلوا 15 يوم الأخرين الناس يهديوا حوايج العيد والصبابط باش ينقصوا المصروف على اللي ماشي لاحقين. كيما كاين وجبات إفطار جماعية تتنظم في بزاف الولايات في جو عائلي وحميم. مطاعم إفطار الصائم نلقاوهم مفتوحين لكل واحد، اللي جايزين طريق، اللي ما عندهمش مأوى، للعائلات الفقيرة، وحتى اللي ما يقدروش يفطروا مع عائلتهم. والعائلات يعرضوا الأهل والصحاب باش يتقاسموا مع بعض أوقات زينة على طابلة تجمع الأحباب. وهذا الشي قاع يندار باش تقوى المعاونة وباش ينقص التبذير ويكثر فعل الخير.